بخير وسلامة إن شاء الله. ربي يبلغكم كل الصحة والعافية. نتمنى أنكم بخير وأنكم جوزتوا اليوم الأول تاع العيد مليح في دياركم بيان سور. اليوم عدنا بفيديو جديد اللي يتمثل في طبق 100% صيفي سامبلا استيفال اللي راح يحبوه الكبار والصغار. مقاديره خفيفة وظريفة، وطريقة التحضير سهلة جدا. اللي يتمثل في إن كيش بلا كورجيت، خفيف ظريف وعفيف ويوالم هاد لا بيريود تاع الصيف. وإذا عجبكم محتوى الفيديو اشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس هكذا ليصلكم كل جديد. مقادير العجينة: نحتاج 250 غرام فرينة، 125 غرام زبدة، بيضة كاملة وقرصة ملح. نبداو اولا نرفدو ان ريسيبيون نفرغو فيه لا فارين تاعنا، قلت لكم 250 غرام فرينة، ونزيدو له رشه ملح قرصه فقط، وكذلك الزبده اللي تتمثل في 125 غرام زبده. ونبداو بيان سور نرملو الخليط تاعنا بهذه الطريقه بيدينا فقط، ونسيو ندخلو هذيك الزبده في لا فارين بيان هكذا تترمل لنا لاباط وتخرج لنا لاكيش خفيفه وهشيشه. وكي تشوفوا الخليط تاعكم ولالكم هكذا يولي رملي ومفتت، ارفدوا حبه بيض تاعكم، حلوها وضربوها شويه بلا فورشيت باش تتخلط. بعد ذلك جوزو زيدوها الخليط اللي بدينا به، اي درنا فيه زبده فرينه وملح. ضيفوا البيضه الكامله وبداو تجمعوا في لاباط تاعكم. هنا نورمالمون بيضه كامله تكفي، لكن اذا ما تجمعت لكمش لاباط تاعكم بهاد البيضه، يعني في حال انه الفرينه تاعكم تشرب بزاف، زيدوا لهاد الخليط زيدوا شويه ماء ولا شويه حليب باش تجمعوا لاباط تاعكم فقط، لكن نورمالمون بيضه كامله تكفي. بداو تجمعوا العجينه تاعكم بهذه الطريقه وما تعجنوش بيان سور، فقط تجمعوها. ثم كي تتجمع لكم كامل كوروها ودخلوها داخل الثلاجة ترتاح لمدة ساعة إلى ساعتين. هنا عندكم اختيارين، تقدروا تدخلوها ترتاح هكذا، كيما تقدروا ترفدوا تحلوها وتحطوها دون ان بلاطو وتخليوها ترتاح في البلاطو هذاك كيما درنا في لا تارت سيترون اللي حضرناها من قبل. هذا هو القوام تاع لاباط. انا خليتها ترتاح هكذا، كورتها دخلتها داخل فيلم اليمونتير ودخلتها ارتاحت لمدة ساعتين في الثلاجة. بعد ما ارتاحت العجينة تاعي لمدة ساعتين خرجتها من الثلاجة، رشيت شوية فرينة على سطح العمل واستعملت الفيلم اليمونتير هذاك اللي غطيتها بها ديجا وبديت نحل فيها بهذه الطريقة. بعد ما حليتها حطيتها داخل المول اللي رايح نحضر فيها لاكيش تاعي، نحيت لها الاطراف الزائده، والاطراف الزائده حطيتهم في لي مول تاع لي تارتلات وبديت ثقبتها من كامل الجهات بهذه الطريقه ورجعتها للثلاجه ونجوز نحضر فارس ولا لا غارنيتور تاع لاكيش. ولهذا رايحين نحتاجو بصله حبه ولا زوج كورجيت سا ديبون الحجم، 3 بيضات، فيون داشي، ملعقه موتارد، كريم فريش، حليب، ملح، فلفل اسود وشويه زعتر. نبداو اولا بالحبه تاع البصل، بعد ما قشرناها ونقيناها بيان نقطعوها بهذا الشكل ونجوزو نقليوها في شويه زيت يكون سخون، وفي نفس الوقت اللي البصل تاعنا راهو يتقلى على نار هاديه بيان سور نرفدو لا كورجيت تاعنا نغسلوها نحولها الاطراف تاعها ونبداو نقطعوها على شكل دوائر، اي دي بيتيت رونديل ما يكونوش بزاف رقاق. ولا كونتيتي تاع لا كورجيت اللي رايحين تستعملوها تو ديبون الحجم تاعها.
اذا كانت صغيره بزاف تقدروا تستعملوا حتى 5 6 حبات عادي، واذا كان حجمها متوسط استعملوا 2 حبات يكفي، وانا استعملت 2 حبات بنفس الحجم. بعد ما كملنا قطعنا كامل لا كونتيتي تاع لا كورجيت تاعنا، نسخنوا شويه زيت دون اون بوال، ونفرغوا القطع تاعنا ونغلقوا عليهم، نخليهم يدبالوا ويكتسبوا اون كولور دوري شويه. وما لازمش تخلطوهم بزاف سينو elles vont perdre leur forme. دونك هكذا بشويه برك اغلقوا عليهم وخليوهم يتقلاو بعقلهم ويدبالوا. والبصل تاعنا راهو يتقلى تاني من جهه، كي تشوفوه بدا هكذا يدبال نضيفوا له اللحم المفروم اي لا فيوند هاشي. وهنا تقدروا تستغناو على لا فيوند هاشي، تخرج تاني لاكيش تاعكم بنينه بزاف. نضيفوا له شويه ملح شويه فقط وشويه فلفل اسود، ونخليو لو ميلونج يتقلاو بعقلهم. لا ميم شوز بور لا كورجيت، كي تشوفوها هكذا دبالت ولا اللون تاعها شغل ترونسبارون، زيدوا لها شويه زعتره، قيس مغرف صغيره فقط زعتره، شويه فلفل اسود وشويه ملح. خلطوهم شويه بركو بالعقل باش ما تفسدلناش لا فورم تاع لي رونديل تاعنا. خلطوها شويه برك ونحيوها من النار، خليوها دو كوتي تبرد شويه. بعد ما يطيب لنا البصل لا فيوند هاشي ولا كورجيت، نحيوهم من النار نخليوهم دو كوتي باش يبردوا، ونبداو نحضروا لاباغاي كيش تاعنا. نرفدوا ان ريسيبيون نفرغوا فيه 3 بيضات، ونجوزو نرفدوا لا كريم فريش تاعنا نخلطوها ونزيدوا عليها الحليب. نزيدوه قسمه قريب تتعمر هاد لابواط. وانتوما اذا كنتو عندكم اون كريم ليكيد استعملوا قيس كاس ماشي معمر بزاف كريم ليكيد، وزيدوا قيس نص كاس حليب. يعني هاد لا كريم فريش ولا لا كريم ليكيد تعطي ذوق ولا اروع لاكيش تاعنا. نخلطوها بيان حتى تولي ليكيد. انا استعملت كيما راكم تشوفوا نص بواطه، زدت لها الحليب. بعد ما تولي لنا هكذا ليكيد نضيفوها فوق 3 بيضات اللي كنا درناهم. نزيدو شويه لا موتارد هنا حسب الذوق، استعملوا من نص الى ملعقه كامله موتارد. ونزيدو شويه ملح وشويه فلفل اسود، ما تكتروش الملح والفلفل الاسود. ما تنساوش انكم درتوا ديجا في البصل ولا فيوند هاشي، ودرتوا سي شويه في لا كورجيت. دونك ديروا بطريقه معتدله، ما تكتروش بزاف سينو تخرج لكم سالي اي سا سرا با بون. دونك ديروا حسابكم انكم درتوا شويه ان بو بارتو pour donner un goût. ونخلطوا لو ميلونج تاعنا مليح، وهنا نخليوه بجنب ونعاودو نرفدو لي فون دو تارت اللي كنا حضرناهم وحطيناهم في الثلاجه. نفرغوا في البصل ولا فيوند هاشي تاعنا كطبقه اولى، ونسيو اننا نوزعوهم بطريقه متساويه على كامل لي فون دو تارت تاعنا. انا كيما راكم تشوفوا بلا بات اللي درتها عمرت ان مول كبير وزدت 3 صغار تاع لي تارتولات. بعد ما نكملوا الكميه تاعنا تاع البصل ولا فيوند هاشي، نجوزو لي رونديل تاع لا كورجيت تاعنا كيما راكم تشوفوا اكتسبوا لون ذهبي شويه. نبدا نضيفهم بشكل عشوائي على لا فيوند هاشي هذيك والبصل حتى نكملوا كامل لا كونتيتي اللي تحصلنا عليها. وسيو تكتروا شويه لا كورجيت لانها هي لاكتريس برينسيبال تاع لو بلا تاعنا.
وبعد ما نكونوا وزعنا كامل لي رونديل تاع لا كورجيت تاعنا، نجوزو نضيفو لاباغي كيش. بعد ما نكملو نضيفوها كامل، ندخلو لي طاق تاعنا داخل الفور اللي كنا سخناه على 180 درجة. لا دوغي تاع الطياب تحكم من 40 الى 45 دقيقة. نخليوهم يطيبوا تتحمر شويه من التحت، نخرجوها نديروا لها شويه فرomاج غابي اي جبن مبشور، تتحمر من الفوق وتكون لاكيش تاعكم واجده. نتلاقاو في يعني الشكل النهائي لاكيش تاعنا بعد ما تطيب. وهذا هو الشكل النهائي تاع لاكيش ولا لا طارت سالي تاعنا بلا كورجيت. يخرج ذوقها رائع كسوا لا بات ولا لا غارنيتور اللي درنا بون ميلونج انتر لا كورجيت البصل لا فيوند هاشي ولا باغي هذيك اللي درناها شويه موتارد اللي يعطي لها ذوق ولا اروع. جربوها لانها اكيد راح تعجبكم. نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، ومع السلامه.